بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أصحابي حبايبي طلبة جريد 6، يلا مع بعض تعالوا نبدأ يونت 2 lesson 1 اللي هو بعنوان heat conduction. What the meaning of heat conduction? heat conduction يا ولاد يعني التوصيل الحراري. تعالوا نشوف الموضوع دوت عبارة عن ايه ونفهمه كده مع بعض واحدة واحدة. وزي ما اتفقنا ان هدفنا في القناة بتاعتي اني اساعدكم في منهج الساينس ويبقى بسيط علينا بإذن الله، الكل يستفيد ونبقى مش محتاجين أصلا لبرايفت ولا الموضوع كله يبقى مرهق علينا نهائيا. بس مبدأ الدرس، لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لي لايك، ولو ما اشتركتوش لسه في القناة ياريت تشتركوا وتدوسوا على تفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد في منهج الساينس. أي حاجة ليكوا أو لأخواتكم مناسباكوا في الساينس أو الماس بإذن الله توصل لكم على طول، ونتابع مع بعض ستيب باي ستيب والدنيا تبقى سهلة علينا. يلا نشوف بقى اولا ايه هو الهيت يا ولاد. قالك الهيت it is a form of energy. يعني ايه يا ولاد؟ الهيت اللي هي الحرارة form of energy يعني شكل من اشكال الطاقة. تمام؟ that is important for many uses. الحرارة يا ولاد او الهيت دي مهمة لميني uses and purposes اللي هي استخدامات وأغراض in our daily life such as. يعني هو بيبدأ العنوان الدرس بيقولك إن الحرارة أو الهيت it is a form of energy، هو شكل من أشكال الطاقة وهو مهم جدا for many uses and purposes، مهم جدا لاستخدامات كتيرة وأغراض كتيرة in our daily life our daily life يعني في حياتنا العادية أو حياتنا اليومية. وهيبدأ يدينا examples وأمثلة كتير لاستخدامات الحرارة أو uses of energy. وزي ما احنا شايفين اهي ال uses of energy عاملها كلها في بيكتشر واحد. بيبدأ بالورمينج التدفئة. فعلا أنا بستخدم يميس الهيت في الورمينج زي ما انتم شايفين كده في دفاية في البيكتشر. كمان بيقول لك الكوكينج الطبخ. طبعا الكوكينج او الطبخ معتمد اعتماد اساسي او depends on the heat. بيبدأ كمان يقول لك على drying washed clothes. يعني ايه drying washed clothes؟ يعني اني اعمل عملية تجفيف للملابس المغسولة. لو انا غسلت هدومي يمس وما كانش فيه في الدنيا اختراع اسمه هيت حرارة، كنا هننشف هدومنا ازاي؟ فطبعا الهيت اللي هي بتجيلنا هنا في صورة الدراينج ووشد كلوزز بتيجي عن طريق السانلايت، ضوء الشمس. كمان بيقول لك في processing food industry يعني عمليات صناعة الطعام، زي بقى علب التونة والسلمون والرنجة، كل دي بتتحط تحت مفهوم processing food industry. عندي كمان glass industry صناعة الزجاج. صناعة الزجاج كمان يميس depend on heat. لو مفيش هيت مش هتقدر تشكل الزجاج وتعمل منه بقى الأشكال المختلفة بقى من الكريستال والنجف والكبز والكوبايات وحاجات كتيرة جدا. عندي كمان heating water اللي هو تسخين المية اللي بنستخدمه في a lot of uses and purposes بقى، زي صناعة اني مثلا اعمل heating الووتر عشان اعمل cup of tea كوباية شاي، heating of water عشان اعمل كوباية نسكافيه، وحاجات كتيرة جدا انا بستخدم فيها الهيتنج اوف ووتر. يلا بقى نقول بسرعة مع بعض uses of heat energy استخدامات الطاقة الحرارية. عندي الورمينج، الكوكينج، drying clothes، عندي processing industry أو processing food industry، عندي glass industry، عندي heating water. خلصنا كده حبايبي وهنوصل على طول لديفينيشن. الديفينيشن ده بيوضح مفهوم الهيت انرجي. بيقول ايه؟ بيقول it is a form of energy، هو شكل من اشكال الطاقة that transfer بينتقل from the higher temperature من درجة حرارة عالية object to the lower temperature object. وهقفل الديفينيشن او البيج دي على كده ان هو شكل من اشكال الطاقة بينتقل او transfers يميس يعني بينتقل من الهاير temperature object من درجة الحرارة العالية للlower temperature object درجة الحرارة الأدنى. وهبدأ بقى أديكوا examples كده وأشرحها في second page مع بعض كده. يلا حبايبي ننتقل لسكند page.
The second page، البيج التاني بقى الكونسبت بتاعه أو بيبدأ بيكلمني على examples أو أمثلة على الهيت انرجي. وهي الإكزامبلز أو الأمثلة دي يا ولاد بتوضح لي أو بتفهمني الكونسبت of heat energy، مفهوم الهيت انرجي. احنا قلنا في الديفينيشن من شوية إن الهيت انرجي that is form of energy، هي شكل من أشكال الطاقة that transfers، بينتقل from the higher temperature to the lower temperature. يعني ايه مس؟ يعني لو حضرتك ماسك في ايدك ice او piece of ice، قطعة من التلج، hold in your hand، ماسك في ايديك piece of ice او قطعة من التلج. طيب ليه يا ولاد هنحس او you feel cold، هنحس بالبرد ليه او بالبرودة؟ ايوه يا مس، لان احنا قلنا ان الهيت انرجي بتنتقل او ترانسفير from the higher energy او from the higher temperature، من درجة الحرارة العالية، واللي هي في الكيس بتاعتي دي ايدي او الهاند بتاعتي هي اللي دافية، وينتقل للأقل في درجة الحرارة اللي هو اللور تمبريتشر، اللي هو الايه؟ البيس اوف ايس، قطعة التلج. فانت هتبدأ تفقد الحرارة اللي في ايد حضرتك، وهتنتقل درجة الحرارة من قطعة أو من إيديك أو من your hand لبيس اوف ايس، لقطعة التلج، صح ولا لأ؟ عشان كده حضرتك you feel cold، هنحس بالإيه؟ بالبرد. الديفينيشن اللي أنا قلته أو الإكزامبل اللي أنا شرحته دلوقتي ده يا ولاد بيجي في صورة واي أو بيجي في صورة give reason. بيقول لك give reason when you hold a piece of ice in your hand you feel cold، بتحس بالبرد. ليه أو واي؟ هنقول نفس الكونسبت أو نفس الديفينيشن أو مفهوم الهيت انرجي. هنقول because the heat أو الحرارة يعني transfer from the higher energy أو from the higher temperature object، اللي هي في الحالة دي إيه؟ your hand، to the lower temperature object، اللي هي في الحالة دي إيه يا ولاد؟ البيس of ice. وكده أبقى أنا خدت أول give reason على الديفينيشن بتاعي. تاني give reason بيقول إيه؟ when you hold a hot cup of tea، لو مسكنا كوباية سخنة من الشاي in your hand، هنحس يا ولاد بالسخونية على طول في ايدينا. you feel hot. ليه احس بالهوت او بالسخونة في ايدي؟ why؟ قول له because the heat transfers from the higher temperature. نفس الانسر، الهيت او الحرارة بتنتقل من الهاير temperature، من درجة الحرارة العالية، object للايه؟ اللي هي ايه بقى دلوقتي في الكيس بتاعتي؟ ايه؟ برافو عليكم، في الكيس بتاعتي يا اولاد دي الهاير تمبريتشر، الكاب اوف تي، كوبايه الايه؟ كوبايه الشاي. تو ذا لور تمبريتشر اوبجكت في الكيس بتاعتي ايه؟ يور هاند. يعني حضرتك مطلوب منك ان انت في كل كيس يسالك عليها تبدا تشغل دماغك، تسال ايه ده، هو ايه انهي درجه حراره اعلى؟ لما انا ابقى ماسك قطعه تلج في ايدي او ماسك بيس اوف ايس، قطعه التلج اللي هتبقى اعلى ولا ايدي؟ درجه حراره ايدي. طبعا درجة حرارة ايدك هي اللي هتبقى higher temperature، ودرجة حرارة البيس اوف ايس هي اللي هتبقى ايه؟ lower temperature. والعكس صحيح بالنسبة لو حضرتك ماسك كاب اوف تي، كوباية شاي، درجة الحرارة العالية هتبقى في الكاب اوف تي، كوباية الشاي، ودرجة حرارة اللور هتبقى في ايه؟ هتبقى في ايد حضرتك. فبالتالي الهيت هتبقى ترانسفير من الكاب اوف تي، من كوباية الشاي، لإيه يا ولاد؟ لإيد حضرتك أو your hand، لأن هي اللي هتبقى had the lower temperature. بس كده أنا خلصت كده الديفينيشن اوف هيت انرجي، وعرفنا كمان الجيف ريزنز اللي بيجي عليها. وتعالوا ده ينقلنا لمفهوم التمبريتشر، درجة الحرارة. يعني ايه؟ قالك التمبريتشر it is the degree of hotness or coldness of the body. هو بالنسبة لي degree أو درجة الهوتنس، السخونية، أو الكولدنس، البرودة لأي ايه؟ جسم. ده بالنسبة لي التمبريتشر. يبقى لو جاء قالك the scientific term أو give the scientific term، اعطي المفهوم العلمي، وقال لك it is the degree of hotness أو coldness of the body. لو هي درجة حرارة البرودة أو السخونة لأي جسم، إيه هي؟ على طول نرد نقول له إيه؟ نقول له temperature. برافو عليكم. وده ينقل على طول للميجرينج ديفايس اوف تمبريتشر. يا ترى يا مس الديفايسز اوف تمبريتشر عشان اقيس درجه الحراره محتاج جهاز؟ قال لك ديفايس يا ولاد يعني جهاز، وكلمه ديفايس هي ايكوال كلمه تولز. كلمه ديفايس دي اللي بتجيلي كتير في الامتحان هي ايكوال كلمه ايه؟ تولز، TOOL.
فالديفايس او الجهاز اللي هيقيس بيه درجة الحرارة ايه هو؟ برافو عليكم، طبعا كلكم قلتوا ثيرموميتر او ترمومتر يا مس، لانه موجود في بيوتنا كلنا. ثيرموميتر اللي بنقيس بيه درجة حرارة الجسم وهو سخن، او بنقيس بيه درجة حرارة الاطفال اول ما بيسخنوا. اسمه ايه يا ولاد؟ اسمه ثيرموميتر. وده الجهاز او الديفايس اللي انا بستخدمه او use to measure the temperature. كده انا ابقى خلصت مفهوم التمبريتشر او concept of heat، وعرفنا يعني ايه temperature، وعرفنا يعني ايه الديفايسز او الاجهزه اللي بقيس بيها التمبريتشر. طيب في بقى عندي جزئيه كده بعنوان material and heat conduction. يعني ايه؟ بيقول لي العنوان ده المواد اللي ربنا خلقها كلها حوالينا and heat conduction يعني التوصيل الحراري. عايزه اقول لكم يا اولاد ان من نعمه ربنا علينا ان مش كل المواد اللي ربنا خلقها عندي ليها نفس الهيت كوندكشن او نفس التوصيل الحراري بتاعها. ولو فعلا كان ربنا خالق كل المواد جود كوندكتور اوف هيت او موصله جيده للحراره، كنا حضراتنا مش هنلاقي حاجه نقدر نمسك بيها الكوكينج بوتس بتاعتنا او اواني الطبخ بتاعتنا. نيجي نمسك الحله بتاعتنا وهي فيري هيت سخنه جدا، هنلاقي نفسنا اي كانت مش قادر. لكن ده كانت من رحمه ربنا علينا ان خلق لنا ماتيريال جود كوندكتور اوف هيت وماتيريال باد كوندكتور اوف هيت، اقدر بقى اتعامل فيها او امسك المكوى وهي سخنه، او اقدر امسك بيها الكوكينج بوتس بتاعتنا، او ديل ويز ايه، او اتعامل مع الايه، ديل ويز هيت، اتعامل مع الحراره. لو المفهوم اللي انا شرحته دلوقتي دوت مش مفهوم شويه لسه ليكوا، تعالوا ننتقل على الاكتيفيتي دي. الاكتيفيتي دي بتقول activity to show the ability of the material to conduct heat، او تجربه بتبين لي قدرة المواد للتوصيل الايه الحراري. ادي الابيليتي او ادي الاكتيفيتي بتاعتي. الاكتيفيتي بتاعتي فيها شوية تولز او ادوات انا بستخدمها. فيها جلاس كونتينر يعني وعاء زجاجي اهو، جلاس كونتينر قدامي اهو. فيها ميتاليك سبون معلقة معدنية. فيها بلاستيك رولر، فيها مسطرة بلاستيك. فيها وودن بنسل قلم خشب اهو. فيها 3 بوتن 3 زراير، الزراير اللي بنستخدمهم في التيشيرت بتاعنا او في الشميز، زراير بوتن جبناهم اهو يا ميس. فيها مولتن واكس يعني شمع سايح. فيها كمان كلاي اللي هو الصلصال اهو اللي انا لازقه بيه الحاجات دي او عامله له فيكسد. وفيها كمان بويلنج ووتر او ميه بتغلي. تعالوا نشوف ازاي التجربة دي نعملها. والتجربة دي او الاكتيفيتي دي سهلة جدا جدا لو عملناها في البيت. هتبسط جدا لو حضراتكم بدأتوا تعملوا الاكتيفيتي اللي انا بشرحها وتعملوا ليها تصوير وتنزلوها لي في الكومنت بتاعتي. وبعد كده ممكن نقترح على بعض ان لو حد عمل اكتيفيتي ونزلها لي في الكومنت نديله جايزة كويسة ونصوره واحنا بنديله الجايزة، فتبقى فكرة جميلة ونبدأ كلنا نتفاعل مع بعض كده في عالم الساينس. اولا ايه هي الستبس يا ميس اللي هنبدا نعملها عشان نقدر نعمل التجربه؟ اولا حضرتك هتبدا تعمل ستيك ابوتون او هتلزق البوتون على مره على الرولر، مره على الميتاليك سبون، مره على الودن بنسل او القلم الخشب اللي معايا ده. بعد ما هنعمل ستيك للبوتون او نلزق البوتون او الزرار، هتقولوا لي هنلزقه بايه يا ميس؟ هنلزقه بالمولتن واكس. انا من شويه قلت لكم من الادوات اللي انا هحتاجها في الاكتيفيتي بتاعتي اني محتاجه مولتن واكس او شمع سايح. هبدا اثبت بيه الايه البوتونز بتاعتي او الزراير بتاعتي دي. بعد ما نثبتهم همسك الرولر وهمسك الميتاليك سبون وهمسك الوودن بنسل، اعمل لهم فيكسد على على الكونتينر بتاعي بالصلصال او بالكلاي اللي احنا شايفينه لونه اورنج في الاكتيفيتي ده. طيب يا مس بعد ما نثبته او بعد ما اعمل له فيكسد، ستيب نمبر 3 هبدا ان اعمل باور للبويلد ووتر او اصب الميه البويلد اللي بتغلي in the container to be half filled عشان حتى تبقى المستوى النص بتاع الكونتينر بتاعي. طيب بعد ما نصبها ايه اللي هيحصل؟ ايه الاوبزرفيشن اللي هنشوفه؟ الاوبزرفيشن يا ولاد ان هلاقي ان البوتونز fall from the metallic spoon only، يعني الزرار هيقع بس من الميتاليك سبون بس. ده معناه ايه؟
معناه ان الحراره اللي في الميه اللي بتغلي او في البويلد ووتر حصل لها ترانسفير او انتقلت من الميه اللي بتغلي، مشيت في قلب المعلقه او الميتاليك سبون لغايه ما وصلت للبوتن للزرار، وراح البوتن فول وقع. ليه؟ عشان يمس المولتن واكس او الشمع السايح اللي ثبته ده. الشمع يميس او المولتن واكس ده بيسيح اول ما بيتعرض لدرجه الحراره. طب هو اتعرض لدرجه الحراره ازاي يا ولاد؟ ما هي الهيت يميس ترانسفير عن طريق الميتاليك سبون، فخلت البوتن وقع. ده بالنسبه لي في الاكتيفيتي دي، وهعمل الابزرفيشن بتاعي، هلاحظ ان الزرار او البوتن doesn't fall في البلاستيك رولر، وكمان doesn't fall في الوودن بنسل او ما وقعش في الحالتين دول، وفول only in the metallic spoon. يبقى كده في ماتيريال فعلا بتوصل او بتعمل كوندكت للهيت، وفي ماتيريال doesn't او no. ويلا ناخد اكتيفيتي تاني ونشوف اللي هيحصل. قالوا بقى حبايبي في البيج ده نشوف كده الاكتيفيتي دي هتبين لي ازاي الماتيريال ديفرنت ان كوندكتنج هيت او في التوصيل الحراري. جبنا ايه في الاكتيفيتي دي يا ولاد؟ جايبين زي ما احنا شايفين كده، جايبين 4 رودز يعني 4 عصيان. الفور رودز دول بيتكونوا من ايرون يعني عصايه من الايرون الحديد، جايبين رود من البلاستيك، جايبين رود من ألمونيوم، جايبين رود من الوود. عايزة ألفت نظركم إن هم كلهم 4 similar in size يعني 4 في نفس المقاس، أوكي، بس بديفرنت ماتيريال يعني بمواد مختلفة زي ما قلنا ايرون وبلاستيك وألمونيوم وود. وبعدين يمس هنعمل ايه تاني؟ ايه التولز او ايه الادوات اللي محتاجينها كمان في الاكتيفيتي الجميلة اللي احنا شايفينها اهي قدامنا اهي. اديني بحاول اصور لكم الاكتيفيتي كلها علشان حضراتكم لما تيجوا تذاكروا من البوك بتاعكم يبقى في تواصل بيني وبينكم في نفس المعلومة اللي بقولها. طيب جبنا الفور رودز اهو يمس، وبعدين هنعمل بقى شوية خطوات. ستيب نمبر 1 يا ولاد اللي احنا هنعملها ان انا put the beaker container water on the burner. يبقى انا جبت البيكر الوعاء اللي عندي اللي كونتين ووتر اللي فيه ميه، حطيته على البيرنر اللي هو الايه الشعله او البوتاجاز اللي احنا شايفينه دلوقتي قدامنا اهو. طيب وبعدين يمس بعد ما حطيت احط بقى او put the 4 rod inside the hot water. هحط الاربع عصيان او الفور رودز inside the hot water جوه الميه الساخنه. بعد كده هبدأ التجربة بقى اللي هيساعدني فيها المرة دي ايدي. هعمل عملية تاتش يعني هلمس. هعمل تاتش بايد حضرتك او بيور هاند، مرة للايرون، مرة للبلاستيك، ومرة للألمونيوم، ومرة للوود، وابدأ أسألك على الأوبزرفيشن بتاعك أو الملاحظة. حضرتك حسيت بإيه؟ هتقول لي ميس I feel hot when I touch aluminium and iron. يا ميس أنا حسيت بسخونة لما دوست أو لمست الألمونيوم ولمست الأيرون. هقول لك good very good، ولو إني مفيش good ولا حاجة، ده إحساسك وأنت بتعبر عنه. وايه كمان؟ هتقولي ميس I didn't أو I don't feel hot، ما حسيتش بأي حرارة when I touch plastic and wood، لما لمست البلاستيك والوود I don't feel ايه hot. هقول له very good برافو عليك. وده معناه ايه يا ولاد؟ معناه ان في ماتيريال او في المواد دي كانت عندي في الاكزامبل دي الايرون والألمونيوم عملت كوندكت للهيت أو وصلت الحرارة من البيرنر للووتر لكمان يور هاند. وفي ماتيريال ولا الهواء ولا أي حاجة doesn't conduct heat، ما وصلتش الحرارة من البيرنر للكونتينر أو للووتر اللي inside the container لكمان الوود والبلاستيك. ده اللي خلى ما قدرتش او your hand doesn't feel hot او ما حسيتش باي حراره. يبقى احنا هنقسم المواد لمواد بتوصل الحراره زي الايرون والالومنيوم، ودي اللي بنقول عليها كمان يا ولاد بنقول عليها هيت كوندكتورز يعني موصلات للحراره اللي هي good conductor of heat. وفي مواد بنقول عليها ايه؟ بنقول عليها heat insulator، مواد عازله اللي هي bad conductor of heat. وده يخليني أقسم المواد اللي ربنا خلقها كلها حوالينا لنوعين من الماتيريال. نوع بنقول عليه heat conductors وهي they are materials، هي مواد that let heat follow through. يبقى هي مواد that let heat بتخلي الحرارة follow through يعني تمشي من ايه؟ من خلالها.
وفي مواد الاول سوري ناخد بقى الاكزامبل على الهيت كوندكتورز. عندي الكبر، عندي الالومنيوم، عندي الايرون، الميركوري اللي هو الزئبق، عندي الستانلس ستيل. كلها مواد يا ميس بالنسبه لي ايه؟ جود كوندكتور اوف هيت، او بنقول عليها هيت كوندكتورز، موصلات الحراره. الكبر اللي هو النحاس، الالومنيوم، الايرون، الميركوري، الستانلس ستيل. كمان هنتنقل لديفينيشن تاني اللي اسمه هيت انزليتور. يعني ايه هيت انزليتور؟ احنا قلنا they are material، نفس الديفينيشن اللي فوق يا ميس، بس بدل ما اقول they are material that let، يعني ايه let؟ يعني بتخلي او بتسيب الهيت فولو ثرو، بتسيب الحراره تمشي من خلالها. المره دي يا ميس هيبقى معايا نفس الديفينيشن، بس بدل let هحط قبلها كلمه don't، يعني مش بتخلي. don't let heat follow through، مش بتخلي الحرارة تمشي ايه من خلالها. تاني نقول ايه هو الهيت كوندكتورز، الهيت انزليتور. they are material don't let heat follow through. ونبدأ نشوف examples of heat insulator. وبالنسبة لي عندي الوود، الخشب والجلاس، الزجاج والبلاستيك والبيبر والوول والربر والاير. وكده بقى أنا خلصت الحلقة بتاعتي النهاردة اللي كانت بتديني two activity. الاكتيفيتي دول أو الاتنين دولت depends on classifying the material into two kind، نوع good conductor of heat اللي سميناه heat conductors، ونوع bad conductor of heat اللي سميناه heat insulators أو عوازل للحرارة. وهختم الحلقة النهاردة. بتمنى لو الحلقة استفدتوا بيها تعملوا لايك، ما تنسوش في اللايك، ما تنسوش في الكومنت، ما تنسوش تعملوا اكسرسايز بتاعكم وتحلوا اكسرسايز الليسون. لو في اي حاجة وقفت قصادكم قولوا لي يا ميس دقيقة كذا. لو في اي كويشن مش عارفينه اكتبوا لي في الكومنت وهتابعكم وهنحل مع بعض ونسهل الدنيا بإذن الله. ونتقابل بإذن الله في باقي الليسون أو بارت 2. وجود باي.